قاری محمد سهل صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا ما شاء الله. الله أكبر. فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. ما شاء الله. الله أكبر. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن الله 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 أكبر. والملائكة بعد ذلك ظهير. ما شاء الله. صدق الله العظيم. اللهم زد. ما شاء الله.
ये थे जनाब कारी मोहम्मद सहल साहब गुजरात से।